السلام عليكم. اليوم جبت لكم واحد اللون اللي ولا حديث الناس في العالم ديال الديكور، اللون noir mat. اش هاد اللون؟ هو كحل ولكن بلا لمعان، كيعطي واحد اللمسة ديال الاناقة، الغموض والرقي، ماشي بحال الكحل العادي. هاد اللون كيمتص الضوء وكيخلي كلشي باين نقي وراقي. فين نقدروا نستعملوه؟ في المفاتيح ديال الضوء بحال اللي كتشوفوا دابا، ولا في الابواب الكوزينة، وحتى في الاكسسوارات، وحتى في الاثاث بحال الطبلات والكراسي. علاش نختار noir mat؟ حيت كيعطي contraste زوين مع الالوان الفاتحة، كيزيد في الفخامة بلا ما يكون مبالغ فيه. ولا كنتي من عشاق البساطة والاناقه، راه هاد اللون ديالك. النصيحة ديال اليوم: الا بغيتي دارك تكون moderne وانيقه، تقدر تدخل noir mat في التفاصيل الصغيره، راه الفرق كيبان في التفاصيل. ما تنساوش ديروا like و abonner وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا. خليو ليا في commentaire شنو هو اللون اللي كيعجبكم في الديكور. نشوفكم في فيديو جديد، تهلاو فراسكم، بسلامه.